السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ طلعنا ويا ابو حوراء العراقي المطرب الريفي. ابو حوراء، اليوم شو تحب تسمعنا؟ والله بين علي الكبر. يلا. بين علي الكبر والحيل راح الحيل، بالغربة ضاع العمر ومساهري ويا الليل، لا أهلي ولا صحبتي ظليت انا بغربتي، لا اهلي ولا ديرتي ظليت انا بغربتي، حنقي من وين عالمضى واصرخ واصيح الوين، حنقي من وين عالمضى واصرخ واصيح الوين. غيرها جد شوي وذاكرته تعبانه. اي والله. علي هذه. خلنا نغني يا العزيز. شلون اودعك يا العزيز بيدي احجز للسفر، شلون اودعك يا العزيز اضحك بوجهك كذب وانا كاتني القهر، شلون اودعك الف طعنه انطعن وانضرب مليون خنجر، وما امر بهيج حاله واحترق عودي اخضر، الف طعنه انطعن وانضرب مليون خنجر، وما امر بهيج حاله واحترق عودي اخضر، يا العزيز يا العزيز دون ودعه يا العزيز. لطيف. لا. لطيف. لا ولا يا العزيز اضحك بوجهك كذب وانا كاتني القهر. مال وعدتني الليل ولم الضوء. اذا للناي صوت إيه. مال وعدتني الليل ولم إيه بس ما الضوء. حافظها والله خوش طالع. وقلت قصيرا. اي. قلت قصيرا دمعة بين ايديك إيه. يصير بس كلش عزيز بيدك تطلبه. يا الحب ست لا تذكرتني بالخيانة بس. ولا ترى بوحروز وعدتني غالس الليل ذهب بس عاجق الصب لون ابيض وجه لون اسود هذا وجه اسمه صباح؟ ويض ناصر عبادان. ويسمونه عبد لا ابو حوراء شوي مثل ما تقول هو صوته حلو عزيز. صوته حلو ابو حوراء، بس شني مدى يتذكر. اي والله. انا تعيني عليه. ما جاني أبو حوراء. أتذكر. انا كل الصوت بعد احلى من هذا الصوت، بس ماكو فايدة. ابو حوراء من هنا بعد وقف التصوير شوي لمن يتذكر ابو حوراء. رجعنا لكم حبايب قلبي. طبعا ابو حوراء نفسيته تعبانه، حالته الزوجيه كلش تعبانه. حاليا هسه مرته انتحرت، وعنده بنت تعبانه خطيه معوقه ما ادري شنو ما أدري. لا يعني بس الكلام شويه. وبنت صاحيه عنده. وبس صاحي. ومرته اي سنه انتحرت؟ والله ما جاي اتذكر، بس يعني حوالي 8 سنوات 7 بس أكثر. حاليا ظل ولي هسه ولي هسه اهله ما زوجون، يصير عندي فلوس زواج وما جاي يتموا لي، يتوقعون انه يعني مثلا يعني خاف اخلي مره وخاف هم تصير نفس الحال. يعني هسه شوف اللي يشوف الشيبات ايش قد يذب عليه، يعني عمره فوق 50، بس هو شيني هسه بال 45 عمره هسه هو. ايوه. من قد القهر والضيم. اي والله، وظل نقهر. ظل لا مره ولا حماره. بالبيت وحدي بالليل بالنهار، بس يعني لو ما اطلع بعدها مشاش اسوي؟ ما اضوج. هسه ما ذكرت الاغنيه، الدنيا قاضيه معود. إيه. احكي لك ما حد ياخذ الطول وياه. بس بلي ما هيك ما أتوقع. بس اكيد. اي ابو حوراء إيه. سمعنا. لو تحب لو ما تحب هي وحدة من اثنين، حتى بعذابك عذب. بدال ما تحب هي وحدة من اثنين، حتى بعذابك عذب، بس الصبر لي وين. لو تحب لو ما تحب هي وحدة من اثنين، هي وحدة من اثنين، وتحب لو ما تحب اي وحدة من اثنين، تاركني وسط الدرب توعدني لك سنتين، حتى بعذابك عاذب، بس الصبر لي وين. لو تحب لو ما. ما تحب. اي وحدة من اثنين، اي وحدة من اثنين. والسلام عليكم. وبعد هسه اريد احفظ الكاظم، بعد عندي اغنية كلش حلوة. بس كاظم ما جاء داخل تطرق قلبك. اي والله كلش والله. مال على ناس وناس، مال نصر عبادان. اي هذا انا سامعه عن الاخر، انا سامع بس ما جاي يطرق. إيه؟ مال فا مال ياس خضر، مال برا نبيكم حمد. جايبين انت حافظ. مرة نبيكم حمد. اي هاي هم بس هم ما حافظه كلها. مرة نبيكم حمد. إيه، واحنا سامع. بقطار الليل إيه، واسمعنا خوي، دق سامع. الهوا لا، وشمينا سامع. ريحة الهيل. بس ما جاي يطرق. اليوم ما غنيت. يا ابو حوراء، يلا يا معود، المشاهدين ينتظرونك. ها نحفظ؟ جايبين. تايبين المحبة شبابنا. اي هم سامع بس شو ما حتى جاي. سامع حاليا الخاطر. اي والله وربكم والحسين اقول لك هو. سوف نعود لكم في حلقة أخرى. ما أبو حوراء شوية. هاي ما جاي تعبان. تحزن.